انا غادي دابا غادي دابا غادي مع السيد باش نشوف تا هو مسكين كيفاش كيعيش. شوفوا هنا كاين الزقوم، غادي دابا معاه باش نشوف. حيت قاولتكم كل شخص غادي ندخلوا للدار ديالو ونشوفوا الحياة ديالو كيفاش دايرة، باش ملي نساعدوا هاد الناس كل واحد نشوفوه تغيير ان شاء الله اللي غيتغير، اللي نقدروا نديروا لهم ان شاء الله مشاريع هنا. وحنا انا فرحان ملي السلطات استقبلاتنا يعني وكاين واحد الاهتمام الحمد لله، وكنا نتعاونوا معاكم. هذا خير كثير. شو هاد الناس فين ساكنين؟ ها الناس فين ساكنين. شوف قبل ما نوريكم، شوف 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 الحالة، شوف أكواخ يعني ماشي. هذا الباب ديال العمارة، هذا هو الباب ديال العمارة. شوف اجي ندخلو هنا الشريف، غندخلو باش نشوفو، باش ما تقولوش راه غير كان هذا ناس اخرين، هادو ناس اخرين اللي شي. ها انتم ها الحالة، ها المعيشة ديالنا. شوف عملتها بتوب نعم، راه المعيشة ديال بزز وصافي. علاش كتبكي؟ شنو اللي شنو؟ كان تكرفسنا، ما عندناش حاجة. أنا معاكم إن شاء الله، إن شاء الله، والناس راهم معاكم إن شاء الله، وراه قلوبهم كيبكيو تا هما معاكم. ما تبكيش، يلاه زيد وريني البلاصة الأخرى. شوف شوف الحياة، شوفوا شوف، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه هي الحياة ديال الناس اللي عايشين هنا، ما بقاتش مشكل الشلوح ولا عرب. شوف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ها انت العميس، ها سيدي عبد الله. هذه هي الحياة. شوفوا الفراش، هذا هو الفراش ديالكم. ما عرفتش اش غنقول والله، ما عرفت. ما انا شفتها بعيني ماشي. شوف اشنو كاين في هاد البرمة، شنو دايرين؟ حنا راه هنا فاش كنشعلوا العافية هذه زعما كيطبخوا فيها، يتسخنوا فيها الماء الا فيها شي واحد. باش غتغداو اليوم؟ خبز واصل راه باقي في البرد. دخل وريني. ها انت شوف باش فاطرين، باش نوضوا تقعدوا، واش كنتسناو؟ ها انت فرق ديال اتاي. هادشي راه ما فيه لا tricage، ما فيه لا خبز حرفي واتاي الناس. هذا هو اللي كتاكل، هذا المعيشة ديالنا. شوف نعاود نوريكم الصورة، لأن نعاود نشوفوا الصورة. ها الصورة هاي، هذه هي الصورة. ها انتم، أنا أمامكم، ما كاينش tricage ولا كاين. ها انتم، هذه هي الحالة. هذا هو السيد المسكين اللي عايش في هذه البلاصة هذه، وسط الحجار، وسط لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وان شاء الله الرحمن الرحيم نكون يا ربي نكون خير لكم ان شاء الله. ان شاء الله هذا هو هدفي ان شاء الله مع هاد الناس، الله ينور، حتى نقدوهم باذن الله من هاد العيشة اللي هما عايشين. ولو دابا كنقول لكم ان الله يطول عمركم، الله يطول عمركم، الله يجازيكم بخير وعلى خير، الله يحفظكم، تكونوا محفوظين ديالكم. رجع التصوير هنا ما شاء الله. إذا نكونوا شايفين بهذا القدر إن شاء الله الرحمن الرحيم، وكنتمنى إن شاء الله يا رب نكون خير لكم، وغتمشي معنا إن شاء الله. دابا شو هذا هو، شوف يعني ما قدرتش نخرج أنا من هنا، ما عرفتش. إذا نكونوا إن شاء الله الرحمن الرحيم بهاد بصمة أمل، ما فيهاش الدغل ولا فيها الغش ولا فيها جمعية ولا فيها تعاون، ما فيها حتى شي حاجة. ما جريتش على الغدا الغدا ديالنا العمس، ها تاي باقي في الفريق والخبز حرفي الشريعة الله. اقسم بالله ما كاين شي tricage والله يا شنو خلنا على غفلة، واتي بدون نعناع بدون ما شو الشيمياء كيفاش دايرين، هذا شنو هو؟ تنشعلوا فيه العافية باش نسخنوا. اذا يلاه نخرجوا، ها الفريش ديالنا. نكونوا ان شاء الله الرحمن الرحيم اكتفينا بهذا القدر. الله يسهل عليهم. ان شاء الله يا رب، ونكونوا كنوصلوا الرساله باش كاع اللي غيساهم شي حاجه، كاع اللي غيساهم شي حاجه مع هاد الناس، انا هزهم امام رقبتي. الله يسهل عليهم. امام الله سبحانه وتعالى انني نوقف معاهم. الله يحفظك. تيكونوا بخير وعلى خير. الدنيا وفي الآخرة. راني واقف قانوني، وان شاء الله الرحمن الرحيم بغينا ايد وحده نضع وضع بصمه امل لهاد الناس هادو. بارك الله. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم ما نكونش كنقلقكم وما نكونش، لان هذا الشيء راه بكاني انا قبل ما يبكيكم انتم. كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا تشوفوا بقلب الرحمه مع هاد الناس هادو، وانا على رقبتي غادي نخصص اوقات ديالي كلها وخليت العمل ديالي في سبيل الله وسبيل هاد بارك الله الناس. عليك. كنتمنى نكون وصلت الرساله ان شاء الله. تمشيو في الهنا وترجعوا في الهنا ان شاء الله.